ميلفوي اللي عنده ثلاث مراحل. عندنا المرحله الاولى هي لا بات فويتي، وعندنا لا كريم موسلين، وعندنا لا ديكوراسيون لو فوندون والشوكولا. نبداو بلا بات فويتي. عندنا المقادير هي 500 غرام فارينه، عندنا مارغارين فيتاج، وعندنا ملح، شويه زيت، واحد نصف فنجان زيت، وعندنا نص لتر لامه. نبداو بطريقه التحضير تاع لا بات فويتي تاعنا. نديرو لا فارين تكون مصيره، نديرو شويه ملح، نديرو الزيت تاعنا، ونبداو نخلطو. نديرو شويه ماء، نديرو لاباط تاعنا، من بعد ندخلو لها يعني زبده خاصه للتوريق. هنا نطمو لاباط تاعنا، ما نرموش الماء على جهه، على خاطر اون سي جامي لا فارين تاعنا دي فوا تكون هي لو تو دوميديتي تاعها يعني تكون منديه. الوغ بالعقل برك نطموها ما نعجنوهاش. فوالا ما ديروهاش يابسه بزاف باش تجيكم سهله في كي نبداو نحلو فيها، كي نبداو نورقوا فيها. لاباط فويتي هي عجينه مورقه. دا بيكم نتوما في الدار تخلوها ترتاح شويه، واحد 15 دقيقه باش تجيكم سهله باش تحلوها. نجيب لا فارين تاعي، نتوما توجور خلوها هكذا، ديروا لها هكذا وخلوها تريح، تعجنوهاش. نعطيكم طريقه سهله جدا باش ديروا لاباط فويتي تاعكم يعني. وعندنا لا مارغارين هذه تساعدنا بزاف، هي خاصه للتوريق. نجبدوا لو غولو تاعنا، عندنا نديروها اون كروا، ما تقراش حتى تحت جوست من الفوق، ونجبدوا لي كوان هكذا فاريني. توجور ديروا لا فارين باش ما تلصقناش في الغولو. نجبد لي 4 كوان، هاد لي كوان نجبدهم لي 4 كوان. فوالا هكذا. شوفوا هنا العجينه تاعي ما ريحتش، نتوما خلوها شويه تريح. قد ما تريح قد ما تعاونكم في الحلان. تخلو توجور لو ميليو في الوسط لهنايا، تخلوه خشين باش نديرو الزبده تاعنا. فوالا كوم اون كروا نديرو، نحكمو الزبده تاعنا، نقطعوها في الوسط هنا او ميليو. تقدروا تقطعوها بالموس، تقدروا تسكرفجوها بالسكرفاج، الطريقه اللي تجيكم سهله ديروها. هنا عندنا 375 مارغارين فيتاج. فوالا هاد العجينه هذه نقدروا نستعملوا فيها ميم بوغ فيغ المملحات لي سالي كوم لي بيتزا لي مونشون. نديرو غير في الوسط. دوك نتوما تقولوا بزاف بالك المارغارين، هي لا هذه هي الوصفه تاع لا بات فويتي. حاولوا نتوما لا مارغارين تاعكم ما تخلوهاش تخرج. فوالا هنا كنت تشوفوا في الوسط، تحكموا لهاد الجهه، تغلقوا، ما نروحش لهاد الجهه، نروح للجهه اللي مقابله
نغلق، نزيد لا ميم شوز. فوالا. توجور فلوري لو بلان دو ترافاي، سما ديروا لا فارين تاعكم، تحكموا لو غولو. نورمالمون تضربوها، مي انايا برك هكذا ندير شويه فارينه باش ما تلصقليش، نضربها باش لا مارغارين تاعي تمشي. لا بات فويتي تاعنا لازم لها 3 دوبل تور، يعني 3 دوبل تور et un tour simple. لازم نديروا لها لي تور في لو فويتاج تاعها، فيها دي تور. تبعوني ودوك تشوفوا كيفاش نديروا لي تور تاعنا. ماذا بكم تخلوها ريكتانغولير. تقلبوها، تقدروا تقلبوها. يفلوغي توجور هاكو تشوفوا بهذه الطريقه. سيو نخليوها مستطيله باش تجينا شابه لا بات فويتي تاعنا، الفويتاج تاعنا يجي شباب. واش نديرو؟ نحكموها بوغ فيغ لو ميليو، باش ندير الوسط تاعها. شوف باش ندير ماره هكذا تبين بلي الوسط. نجيب لي دو كوتي، الزوج جهات هذوما نجيبهم لهنا، هذا نسموه لو دوبل تور، يعني دوبلي. عندنا نديرو 3 فوا هكذا، توجور نحيو ليكسيدون هكذا، نحو لا فارين، نقلب توجور نخلي هنا ان اسباس باش ما يجينيش عالي، او بيان هكذا، او بيان تقدروا باش ما يجيكمش عالي ديروا النص هكذا باش ما يجيش في الوسط. نوري لكم الطريقه الاخرى باش ما يجينيش في الوسط هكذا، هنا باش ما يتنفخليش ويجيني عالي. هنا نورمالمون في هذه المرحله نخلوها تريح لاباط تاعنا 10 15 مينوت، 10 الى 15 دقيقه. توجور تنحو ليكسيدون. انا واش ندير؟ نخليها شويه تريح، ندير لا كريم تاعي ونعاود نولي ليها باش اونتر طون تبرد لا كريم، نكونوا جوست نحطوها دو كوتي. سما هنا واش ندير؟ دوبل تور، ندير 2 هكذا باش نعرف ما ننساش اللي درت ان دوبل تور. نغطيها هكذا باش ما ديرناش لا كروت، ما تنشفش من الفوق. وندور لا كريم تاعي. واش فيها لا كريم؟ عندنا ندير الحليب تاعي يغلي اول شيء، عندنا نص ريتله حليب، نخليها فوق النار. فوالا. عندنا سما نص ريتله حليب، عندنا 3 حبات بيض، عندنا 150 سكر، 50 غرام مايزينا. وباش نكوها ندير ان بو زيت دو سيترون، شويه مبشور الليمون، وندير شويه لا فاني. اي اون ديرني عندنا 125 غرام تاع الزبده. نبدا نكسر البيض تاعي، بسم الله. فوالا
نجيب نفوي ندرب البيض. فوالا نرمي عليه السكر. سي اون كريم باتيسيير. توجور في لا كريم موسلين تاعنا واش نبداو نديرو لا كريم باتيسيير. من بعد كي تدخل الزبده اللي ترجع موسلين. هنا سي اون كريم باتيسيير اللي راح نحضروها. توجور لا فاني وزاز دو سيترون ما نحبش نديرهم فوق النار، كي نحيها فوق النار باش نديرهم باش تقعد النكهه تاعها ما تتبخرش في الحليب. فوالا هنا سخن شويه، ما تخلوش يغلي، سخنوه برك. هنايا توجور ندير شويه حليب باش بوغ اليجي لا بات تاعي، نقدر باش نخففها تحبط فاسيلمون. فوالا هايليك. وهنا هايليك دوك لا كريم باتيسيير تاعي. الغليه الاولى نحيوها، شاك فوا نقولها لكم باسكو كان نخلوها تغلي مكتر من غليه وحده تعاود تولي طيح لنا، تعاود تولي ما. نحضروا لا كريم باتيسيير تاعنا، نخلوها شويه تبرد باش ندخلوا لها الزبده. ما ندخلوش الزبده وهي سخونه، تيدي تولي ملده، نخلوها حتى تولي تياد وندخلوا لها الزبده. نعاودوا نديروها في الغوبو ونطلعوها تري بيان. فوالا هايك هنا كون نخليها هاد الغليه الاولى. الغليه الاولى سي بون، نحيوها. هنا نديرها شويه لافاني، نديرها ان بو زيت دو سيترون. تقدروا ديروا غير لافاني بصح الزيت دو سيترون يعطي واحد النكهه مليحه. يحب ما يحبش لو زيت دو سيترون ما يديروش. فوالا نخلوها تبرد. اون شوز برك نديرها في الطاسه، ندير لها اون نوا دو بور من الفوق جوست باش ما ديرليش لا كروت، باش ما ديرش لا كروت. ندير لها اون نوا دو بور. نديرها شويه فريجيدير، نديرها قبل اون نوا دو بور من هذه، شويه زبده هكذا من الفوق كي تذوب سما لومبيش الهواء هكذا جوست من الفوق. هي مع لا شالور هذه مع السخانه تاعها تذوب بالخف. دير اون كوش تاع الكغا سما هذاك لو غرا يلومباش الهواء يدخل على لا كريم تاعنا وديرش لا كروت. فوالا نخلي هذه هنا من داك نروح نقلبها. هنا ندخلها الفريجيدير. ونولي لاباط تاعي هاي ريحت شويه. هنا درت ان سول دوبل تور، دوك نزيد توجور نديرو لا فارين باش ما تلصقناش. بهذه الطريقه نحلها.
هكذا نفس الشيء لا ميم شوز نديرو 3 فوا هكذا كما هذا اللي حنديرو سي لو دوزيام. هنا نتوما في الدار ديروا دو هكذا سما عندنا دو دوبل تور. بصح انا ما عنديش الوقت نعاود نحلها ندار بشويه معاها مي نحلها توجور وفيكسي التحتاني مع الفوقاني. متنساوش لا فارين تاعكم. La même chose, le dernier double tour تاعنا يقعد لنا ان تور سامبل. كي نديرو لو تور سامبل سما لي بريت واجده باش نبداو نديرو بها. دوك غادي نحلها ميم شوز. نتوما كي تخلوها تريح قلت لكم تجيكم بلو فاسيل. تقدروا ديروا هاد لاباط فويتي ديروها بكميه سما تكون كبيره 1 كيلو ولا كيلو ولا 2 كيلو باسكو سا سكونسيرف في الكونجيلاتور. نقدروا نقطعوها الى قطع نديروها في فيلم اليمونتير ونخبيوها. كي نحبوا نستعملوها نجبدوا. فوالا نديرو لا بات فيتي هذه اللي حنديرها لا ديرديير سي ان تور سامبل. سامبل سما تقسميها على 3 ديري هكذا 3 سما هنايا الي بريت نقدروا نحلوها. نتوما قلت لكم توجو عطيو لها الراحه اونتر لي توراج عطيو الراحه شويه. هنا انا نحلها بسم الله. اول شيء هذه اللي ما نستعملهاش كامل دوك نقسم على فوالا. ولا تقدروا تشوفوا هايك شوفوا لو فيتاج يبان لو فيتاج تاعنا كيفاش مخدوم. انا نستعمل وحده نحلها بسم الله. رقوها حتى تولي لكم واحد 3 ملم 3 4 ملم 3 الى 4 ملم. تكونوا بيان سور شعلتوا الفرن تاعكم 180 درجه 4 ساعه من قبل. لازم لو فور لا بات فيتي تاعنا العجينه المورقه تحب لو فور يكون سخون. فوالا نزيدو شويه ما نقطعهاش. نجيب سنيوه تاعي قبل نحطها ومن بعد نقطعها على حساب سنيوه. لكم حاجه هاي لاباط فيتي تاعنا اللي تحب كونتيتي تقدر دير 3 ورقات هكذايا دير كل سنيوه ورقه هكذا. عندنا لا غولات فوالا
فوالا. واش ندير نقطعها على 3، لازم نسحق 3 ورقات، نقطعها على 3 ابوبري. فوالا. نجيب فرشيطه، لاباط تاعي نثقبها مليح، انا ما نسحقش لاباط فويتي تاعي تطلع، لو فويتاج ما نسحقوش يطلع بصح يجي في بعضاه، ما يتنفخليش بزاف، ما نسحقوش منفخ. سي بور سا نثقبوه تري بيان بهذه الطريقه. زيدو هكذا، ندخلوه في الفرن. واش ندير؟ ندخلو في الفرن كي بدا يحمر نشوفو بدا يطلع، نجيب سنيه واحده اخرى ونحطو فوقو. ما نحبش انا لو فيطاج تاعي يطلع لي بزاف باش ما يجينا ساهل في لو مونتاج، باسكو كان يطلع بزاف ومن بعد ما يجيش شباب. هنا ندخلوه الفرن. فوالا دخلناها في الفرن. وهنا هاد لاباط ما تعجنوهاش، ما تعجنوهاش. كم قعدت لي لاباط واش ديروا؟ تحلوها وديروها او ميليو، بعد كي تنحل على جهه هكذا. نتوما هكذا تقدروا ديروها في لو فيلم اليمونتير وتخبوها ديروها في الفيلم. هكذا وتخبيوها. فوالا هنا كملنا بها. نولو لا كريم باتيسيير تاعنا. هاي لك شوفوا كي درنا لها زبده ما دارش لا كروت. نديرها في لو روبو. مازالها سخونه، نزيد نخليها تدور شويه التيدي تولي تياد. كان ندير سخون لا كريم تاعي تولي، كان ندير الزبده وهي سخونه هكذا لا كريم تاعي تولي ما. خليها التيدي شويه، مازال ما ندورهاش، نخليها برك هنا. فوالا لاباط فيتي تاعنا نشوفوها هي تبدا تطلع. نجيب سنيوه نحطها عليها باش ما تنفخليش بزاف. شوفوا كاش تنفخت، انا ما نحبهاش منفخه، نحط عليها سنيوه هكذا. ونخليها تكمل طيابها. فوالا نديرو ان بان ماري، ندوبو فيه لو فوندون، نخليه حتى يغلي. بان ماري تاعنا باش ندوبو الفوندون ماذا بكم ما تسخنوش ديريكتومون باسكو يلحق ان سيغتان دوغري يتنحرق. كاين استوس باش يولي يبرق يدوب كومبليتمون. نديرلو شويه بلون دوف ونخلطو قبل ما نيطاليه. فوالا نحي هذه ما نسحقهاش. لو بور تاعنا باش نديروه نبردو شويه لا كريم، ندورها شويه باش تبرد. هنا لا كريم تاعنا لي تياد، نبدا نرمي الزبده تاعي بالعقل.
نحبط لي كوتي شويه باش تخلط مليح. فوالا هاي لا كريم تاعنا نخلوها تبرد. ديرها شويه في فريجيدير تبرد. من الاحسن ديرها شويه في كونجيلاتور باش تسهل لي المهمه. نولي الفوندون تاعي نحطو فوق لو بان ماري ونخليه يذوب. في هذا الوقت نوري لكم كيفاش ديروا ان كورني بور لا ديكوراسيون. نحكموا بابي سولفيريزي هكذا. كما كنتوا تشوفوا نحكم ندير مثلث هكذايا يكون ان كوتي فوالا. فوالا فوالا نحكموا هاد لو كوان هدايا اون فاس لو كوان. ندير صبعي فوالا ونبدا ندور بوغ هاد لو كورني باش نديرو به لا ديكوراسيون تاعنا اللي جايه في الميلفاي. فوالا وكي يقعد لي هذا ندخلو لداخل. فوالا نعاودكم واحد اخر نفس الشيء اون فاس. عندنا راكم تشوفوا شغل مثلث قائم. فوالا نحكموا هاد الزاويه ما نديرش منها، نحكم اون فاس الزاويه مقابله الجهه مقابله وبعد نطلق هذيك لو كوان نطلقو نحكم كوان اكوتي. فوالا ونبدا ندور. شوفوا ها يدور حتى تلحق لي هاديه باش نشد به نعاود ندخل سيتو. هذا لي كورني نقدروا نديكوريو به. راحوا نشوفوا بات فويتي تاعنا. هنا نحي الفوق باش يبدا يحمر لي من الفوق مليح. نحي السنيوه الفوقانيه ونخليه يزيد يكمل. خليه بيان دوري يولي بيان دوري. فوالا نروحوا نجبدوا لا بات فويتي تاعنا. هاي ليك بيان دوري. فوالا نزيدو ندوبو الشوكولا تاع الشوكولا ومن بعد نولي لكم. فوالا الفوندون تاعنا هاو دايب. دوك نبداو في المونتاج. نجيبو بات فويتي تاعنا اللي كنا طيبناها تري بيان. لا كريم تاعنا بعد ما بردناها هنا الفوندون. برك نقول لكم حاجه، الفوندون تاعنا كي ندوبوه نديرو له شويه بلون دوف باش يقعد بغيون. فوالا تخلطوه هكذا. فوالا نولو لا بات فويتي تاعنا. فوالا نحكمو لا بروميير كوش اون ايتال لا كريم une couche de crème. تطليو مليح لا كريم
فوالا شوفوا لا كريم تاعنا لا كونسيستونس تاعها كيفاش تكون. هكذا حكموا الدوزيام كوش، قلبوها هكذا فوالا. نديرو نفس الشيء، زيت عليه لا كريم ونفس الشيء لا تروازيام كوش هكذا. هنايا في هذه المرحله حكموا السنيوه تاعنا هذه اللي طيبنا فيها ولا حاجه بلاط باش نعاودو نبلاطيوه تري بيان باش لي كوش يدخلوا في بعضهم. فوالا ما تخافوش تعبزوا بيان. فوالا هنا الملفه ما لازمش يغلبنا، لازم نوجدوا لا ديكوراسيون. نحكموا الكورني تاعنا نعمروه بالشوكولا. شوكولا هذه قلت لكم بعد ما ذوبتها سوا ديري لها شويه حليب سوا كريم فريش اللي عندك. هنا عندنا كوردون فوالا نوجدو كوردون ونوجدو اون سباتول هكذا بهذه الطريقه. نقطعوا لا بوينت تاع لو كورني تاعنا هلا هكذا نشوفوا فوالا ونوجدوه هنا باسكو اون فوا اون ليتال لو فوندون تاعنا تو دو سويت نديرو الشوكولا ونديرو لا ديكوراسيون تاعنا كوردون نعاودو نحركوه فوالا ونيتال معليش خلوه يطيح في لي كوتي ولا ها فوالا تمتم وفات سا. تحكموا الكوردون تاعكم فوالا فوالا هكذا. نورمالمون في هاد المرحله نديروه شويه يبرد. هنا لازم علينا نديروه شويه، ما نقدروش نقسموه طونك ما يبرد شويه يحكم روحو. هنايا نديرو شويه كونجيلاتور فوالا نديروها كونجيلاتور باش تبرد. درناها في كونجيلاتور باش تبردنا ونقدروا نقسموها. فوالا نروحو نجيبو الملفاي تاعنا هنايا. الموس يكون مسنن نقسمو قبل لي كوتي بهذه الطريقه. نحو كاع لي كوتي كي شغل لي ميوه au milieu. نتوما خليوه يريح تري بيان
عطولو الوقت تاعو يرتاح. فوالا فوالا هاي الكيفيه اللي حضرناها اليوم معاكم اللي هو الميلفوي. نتمنى انها عجبتكم وتسيوها في الدار وتنجحوا فيها. وما بقى لي غير نقول لكم بقاو على خير في الحصه المقبله ان شاء الله.